أول شيء طبعا كخيال، طبعا نتكلم على كخيال، كون تتخيل الموقف، فيضان الماء، السفينة فوق، من كل يعني الآية الكريمة أمر من الله سبحانه وتعالى لسيدنا نوح أن يحمل من كل زوجين اثنين، السفينة في البحر، منظر مهول، الموج عالي، مطر، السماء تمطر، فالإنسان يكون في اللحظة هذه يعني في أصعب يعني من المواقف الصعبة أنك تكون بالسفينة، تتخيل كل اللي يصير حولك، تشوف السفينة تمايل، الكائنات المخلوقة من حولك، يعني اللحظة هذه تتخيل، ممكن تجلس، ممكن تتخيل ايش النهاية، ايش راح ممكن يكون، ايش راح ممكن يصير، وش بعد الطوفان هذا، وش المصير، وين السفينة راح يعني توقف، وش مصير المخلوقات اللي في السفينة، وش مصير الناس اللي برا السفينة. فمنظر وموقف صعب جدا جدا انه الانسان يعني يعيش اللحظة هذه، او حتى بالخيال ممكن يعني حاجة فوق المعقول وفوق التصور، انه الواحد يكون في السفينة في الموقف هذا، في اللحظة هذه، في الوقت هذا. الإنسان يحاول إنه يعني بيكون في حالة رعب، حالة خوف، حالة اللي هو هلع وجزع من الموقف، من الطوفان اللي صاير. الموقف يعني صعب جدا، صعب انه الواحد حتى يفكر انه يعيش اللحظة هذه ولا، بس انه نتخيل اللحظة هذه وهي صعبة علينا، والله يعين والله يرحم يرحمنا برحمته.